Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, l'univers plus de la physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc nous avons la page 43, les exercices concernant la leçon que nous avons déjà vue, la masse volumique. Donc on va continuer les exercices de cette leçon et on va commencer par l'exercice 7. Je compare les masses volumiques. Donc, 7.1, lequel des deux liquides 1 et 2 a la plus grande masse volumique. إذن عندنا لو ليكيد اللي بالصفر هو واحد ولو ليكيد اللي بالأزرق هو جوج. إذن شكون اللي عنده لا ماس فوليميك؟ هذه سي اون بالانس، خصنا نشوفوها عبارة عن بالانس. هنا هذا عنده اون ماس بلو غروند كو هذا، ولكن ils ont le même volume. إذن هنايا هذا السؤال ديجا سبق لينا تطرقنا ليه فاش كيكون عندنا جوج ديال لي ليكيد عندهم لو ميم فوليوم، لو اللي عنده أكبر ماس فوليوميك سي سولوي كي a la plus grande masse. Donc l'exercice 7.1. Donc le liquide numéro 2, le liquide سائل, le liquide 2 a une masse volumique plus grande. Car ce liquide a une grande masse. Que le liquide 1. مع العلم بأن ils ont le même volume. لو كان ما كانش عندهم le même volume, on ne peut pas dire que هذا عنده la masse volumique كبيرة. ما نقدروش نحسبوا. Donc 7.2, lequel des deux solides? إذن هذا ce sont des solides. Lequel des deux solides 3 et 4 a la plus grande masse volumique؟ إذن من هادو شكون اللي عنده لا ماس فوليميك كبيرة؟ هما متقادين على مستوى لا ماس ولكن مختلفين على مستوى لو فوليم. إذن العكس نتاع هادو. حنايا الفوليم فين كيكون؟ كيكون في لا ماس فوليميك، كيكون في لو دينوميناتور، كيكون في المقام. بما أن الفوليم فاش كيكون في المقام بلوس كيكبر الفوليم وبلوس كيكبر المقام لا ماس فوليميك غادي تصغر، سكيفي أن اللي عنده أكبر فوليم هو اللي عنده أصغر ماس فوليميك، واللي عنده أصغر ماس اللي أصغر فوليم هو اللي عنده أكبر ماس فوليميك. سيتادير أن لو فوليم إلى ماس فوليميك كنقولوا ils sont proportionnels inversement. ولكن لا ماس et la masse volumique ils sont proportionnels، يعني متناسبان اضطرادا، وهادو بجوج متناسبان عكسيا. دونك هذا غادي تقراوه في التناسبية. دونك 7.2. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Le solide numéro 4, le solide 4 a une masse volumique ولا غادي نقولوا 3 باش نقولوا بلي غروند لانهم سولونا على بلي غروند. لو سوليد 3 a une masse volumique plus grande que celle du solide 4, car le solide 3 a un volume inférieur de celui du solide 4 مع العلم بأن ils ont la même masse. إذن هنا فيكسينا لو فوليوم
وهنا فيكسينا لا ماس. دونك فوالا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. غادي ننتقلوا ليكزيرسيس 8. كومبيان دو فواياج، غادي نحددوا شحال ديال لي فواياج، شحال د الرحلات. ان ماسون دوا ترونسبورتي 3 متر كوب دو صابل. اذا عندنا واحد لو ماسون غادي ترونسبورتي عنده 3 د المتر كوب من الصابل، يعني عنده واحد لو الصابل بحال هكا 3 متر كوب، وبغى يترونسبورتي هاد لو صابل. سا كاميونيت عنده واحد الكاميو صغير possède une charge utile de 1000 كيلوغرام. إذا ديك العربة اللي غادي ينقل فيها كتهز 100 كيلوغرام، 1000 كيلوغرام. لو صابل كي ليتيليز ا اون ماس فوليميك. إذا عندنا لا ماس فوليميك نتاع لو صابل اللي هي 1250 كيلوغرام بار لو متر كوب. كومبيان دو فواياج دوفغا-t-il faire؟ إذا دابا هنايا شنو عندنا عندنا لا ماس اللي كيقدر يهزها الكاميو، ولكن هنا عوض ما يعطيونا لا ماس ديال توتال، لا ماس توتال نتاع لو الصابل، عطاونا لا ماس فوليميك، ولكن عندنا الفوليوم. اذا فاش كنسمعوا حنا لا ماس فوليميك ولو فوليوم نتاع لو الصابل، هذه سي اون كونستانت كما شفنا. اذا من خلال هاد لا ماس فوليميك ديال لو الصابل ومن هاد الفوليوم نتاع لو الصابل كنقدروا نخرجوا لو فوليوم لا ماس نتاع لو الصابل توتال. اذا هادشي اللي غادي نديرو. اذا بروميير دي شوز اون كالكول لا ماس توتال دو صابل، الكتله نتاع الرمله كلها. لان اذا كيسكون فا اوتيليزي كنعرفوا بان غو كتساوي ام سور في. اذا الا بغينا حنا لا ماس ديال لو الصابل اش غادي تساوي؟ غادي تساوي غو نتاع لو الصابل فوا في نتاع لو الصابل. اذا لا ماس دو الصابل اكوا سي ايغال غو دو الصابل عندنا باش بالكيلوغرام متر كاري، اذا الريزولتا غتكون بالكيلوغرام. اذا عندنا 1250 اون فا لا ملتيبليي بار 3. اذا شحال تعطينا؟ دونك تعطينا غادي نديرو ان كالكول بالكالكولاتريس باش ما نديروش لي زيغور. اذا 1250 غادي نضربوها في 3، اذا كتعطينا 3750. اذا 3750 كيلوغرام. اذا هذه لا ماس نتاع لو الصابل، ولكن هذا لو فوليوم. اذا خصنا دائما نفرقوا بين لو فوليوم الى ماس. دابا لا كيستيون عاد غادي نجاوبوا على لو نومبر دو فواياج، نومبر عدد الرحلات، نومبر دو فواياج. اذا عدد الرحلات غادي يكون هو 3750 غادي نقسموها على 1000، حيت كل رحله كنهزو فيها 1000 كيلوغرام. اذا غتعطينا 3.75. واش حنا غادي نقولوا 3.75 رحله؟ لا، كنقولوا 4. اذا 4 فواياج. علاش؟ لان 3 د الرحلات غادي يكونوا كومبلي، الكاميونات غادي تكون مملوءه عن اخرها، ولكن واحد الرحله الاخرى غادي يكون فيها 75%، ما غاديش تكون عامره. وبالتالي حنا شنو كيهمنا؟ على عدد الرحلات، هو راحل عامر ولا ما عامرش، المهم راحل. اذا وبالتالي غادي نعتبروها رحله حتى هي. اذا غادي نمشيو ليكزيرسيس سويفون. دونك reconnaître un liquide. Au laboratoire nous avons 2 bouteilles. اذا في اللابوراتوار في المختبر نتاع الفيزياء عندنا 2 ديال القارورات. 1 لتر d'alcool et 1 لتر de mercure. عندنا قارورة فيها الالكول وقارورة فيها الميركور. مي لي زيتيكيت اون تيتي بيردي، ولكن داك البطاقات اللي مكتوبين عليهم يبينوا لنا بان هذا سي ان الكول وهذا سي ان ميركور. دونك داك البطاقات طاروا. دونك كومون بوتون لي ريكونيتر سون لي زوفرير؟ اذا باش نقدروا نعرفوا بلا ما نفتحوهم. دونك هنايا نورمالمون الا بغينا نديرو دي زيكسبيريونس ممكن نحسبوا لا ماس فوليميك، نقدروا نحسبوا لا ماس فوليميك ديال الاول ولا ماس فوليميك ديال الثاني، ولكن خصنا تكون عندنا القاروره فارغه. الا كانت عندنا قاروره فارغه سي بوسيبل،
حيت عندنا 1 لتر الا قسنا لا ماس نتاع هذا ولا ماس نتاع هذا سي بوسيبل. ولكن حنا كنعرفوا الميركور الكتله الحجميه نتاعو كبيره، دونك غير غادي ناخذوهم بيدينا، ناخذوا لا بروميير بوتي على دروات ولا دوزيام بوتي على غوش، غادي نفرقوا بيناتهم لان لا ماس فوليميك ديال الميركور الكتله الحجميه نتاع الزئبق هي ثقيله كبيره، حيت عنده كتله كبيره بارابور او فوليوم سكي في يعني سون ايتيليزي لا بالونس ولا حتى شي حاجه اون بو لي دونك غير باستعمال لا مان غادي نقدروا نميزوا بيناتهم. دونك هذا هو الاخر. دونك بلا ما نجاوبوا على هذا الاخر حنا جاوبنا اورالمون. دونك لا بوتاي لا بلو لورد هي ديال الميركور، دونك لا بوتاي لا بلو لورد هي ديال الميركور حيت عندهم لو ميم فوليوم. وحنا كنعرفوا بان راه حنا شفنا في هذوك جوج بان اللي عندهم مادام عندهم لو ميم فوليوم 1 لتر دونك اللي عنده الحجم لا ماس كبيره هو اللي كبير. دونك هنا الا بغينا نكتبوا دونك اون لي برون الا بغينا نكتبوا نقولوا اون لي برون en main. Celle qui est lourde donc la bouteille qui est lourde يعني celle qui est lourde et la bouteille de mercure. donc هي القارورة نتاع الميركور بيسك شنو هو السبب؟ حيت عندهم لو ميم فوليوم. donc la plus lourde est la bouteille du mercure لان حنا كنعرفوا هادشي بان الميركور عنده كتله حجميه كبيره. donc on passe à deuxièmement distinguer deux objets. donc l'exercice 10 distinguer deux objets. Ali Ibrahim possèdent chacun un bracelet. اذا علي وابراهيم كل واحد منهم عنده البراسلي الدمليج en or من الذهب. chacun d'eux prétend que son bracelet contient plus d'or. إذن كل واحد منهم كيقول أنا هو اللي عندي البراسلي ديالي فيه الذهب بزاف. علي annonce que le bracelet de plus grande masse contient plus d'or. علي عاوتاني كيقول بأن البراسلي اللي ثقيل هو اللي فيه الذهب بزاف. إبراهيم annonce que le bracelet ayant le volume le plus grand contient plus d'or. donc عاوتاني إبراهيم كيقول donc هنايا donc هذه ديجا قريناها. علي annonce que le bracelet le plus grande masse contient plus d'or يعني اللي الكتلة ديالو كبيرة فيه بزاف الذهب. إبراهيم كيقول بأن البراسلي اللي عنده الحجم داكور. دونك دابا إبراهيم غربطوه بلو فوليوم وعلي غربطوه بلا ماس باش نكونو اون ريغل. دونك هنايا يعني هذا علي كيقول لا ماس اللي ثقيل بلا ماس هو اللي فيه الذهب بزاف، الاخر كيقول لي الفوليوم ديالو. غنشوف دونك كومون علي إبراهيم doivent procéder pour déterminer la masse et le volume de leur bracelet. إذن كيفاش غادي يخرجوا من هاد الخطار؟ دابا هما تخاطروا دونك تخاطروا وشكون اللي غادي يربح. دونك l'exercice 10 دونك جوابنا على l'exercice 10.1 السؤال. دونك comment Brahim et Ali doivent procéder. Donc ils doivent calculer quoi? Calculer la masse volumique. Donc la masse volumique هي اللي غادي تحسم ليهم هاد المسألة هادي la masse volumique. Donc هذا هو الجواب على السؤال. Donc هنايا 10 les mesures étant effectuées, Ali et Ibrahim ont trouvé les résultats suivants. إذا لاحظتوا هنا إبراهيم وعلي مشاو قاسوا لا ماس نتاع لي براسلي. نشوفوا واش علي هو اللي عنده الكتلة كبيرة. نعم داكشي علاش كيدافع، لأنه هو اللي دافع على لا ماس وإبراهيم دافع على الفوليوم. دونك إبراهيم عنده الفوليوم زايد وبالتالي كل واحد كيدافع على لو براسلي نتاعو.
دونك هنا غادي نشوفو شنو غادي يكون. Donc, en exploitant ces résultats, indiquez en justifiant votre réponse lequel des deux bracelets contient plus d'or. Donc, on rappelle qu'un corps en or contient 60% d'or si sa masse volumique est comprise entre 12.9 و 14.6. 75% إذا كانت. إذا حنا on va calculer la masse volumique. Donc هذا هو اللي غادي نديرو، ومن بعد عاد نشوفوا هاد المجالات اللي عطاونا. دونك بروميير دي شوز غادي نحسبوا لا ماس فوليميك ديال جوج ديال. دونك نحسبوا لا ماس فوليميك ديال براسلي ديال علي، وغادي نحسبوا لا ماس فوليميك ديال البراسلي نتاع ابراهيم. دونك غادي نسميو لا ماس فوليميك رو ديال علي رو ا، وهذه غنسميوها رو بي نسبة الى الاسماء نتاعو. دونك لا ماس فوليميك نتاع علي البراسلي نتاع علي غادي تكون هي ام ا سور في ا، وهنا ام بي سور في بي. ام ا دونك نشوفوا علي شحال عنده 60 غرام، غادي نقسموها على 3.9 سنتيمتر كيوب. بالنسبة لإبراهيم عنده 55 غرام، 55 غرام غادي نقسموها على لا ماس على الفوليم اللي عنده. دونك عنده 4.2. دونك غادي نديرو اون ابليكاسيون نيميريك. عندنا 60 مقسومة على 3.9 وعندنا 5.5 اولا 55 باردون 55 مقسومة على 4.2. هو نورمالمون بالعكس راه بلوس. اذا البراسلي نتاع ابراهيم غادي يكون اقل جوده، لان علاش؟ لان اصلا الكتله الحجميه غتكون ديالو ناقصه. دونك هنايا داكشي اللي كاين عندنا هنا 13.09 بار ديفو، وهنايا 15.38 بار ديفو، يعني بتفريط. دونك هنا غرام سور لو سنتيمتر كيب، هنا غرام سور لو سنتيمتر كيب. اذا شنو لقينا؟ بان غو نتاع البراسلي نتاع ابراهيم اقل من غو نتاع البراسلي نتاع علي. دابا غادي نمشيو نشوف. دونك غادي نقارنو. دونك فاش كتكون عندنا اذا شحال فيها ديال الذهب البراسلي نتاع ابراهيم؟ فيه اذا محصور بين 12.9 و 14. دونك عنده 60% ذهب، حيت علاش غو نتاعو محصوره بين 12.9 حسب ما جا في هذا و 14.6. بالنسبه للعالي غو اذا البراسلي نتاعو فيه 75% ديال الذهب. علاش؟ لان غو نتاعو محصوره بين 15.2 و 15.9. غو نتاع علي هذه، وهذه غو نتاع ابراهيم. دونك فوالا سي لا فان de la séance concernant les exercices de la masse volumique, l'univers plus de la physique chimie, première année d'enseignement collégial.